نضيفها إنه نحن هلأ 15/9 تاريخ آخر دورة، منضيفها للحلقة الأولى من الصالح. المقاس عطانا 4 أسابيع، وكل 26 الشهر بيعمل شهر جديد. منتابع ومنشوف بعدين هالرحم شو بيخبي لنا، ويا هل ترى شو تأثير المراقبة، مراقبة الحامل وضخ الطاقة الإيجابية للرحم ولساكن الرحم ولصاحبة الرحم، شو هو التأثير الإيجابي. بعدين سؤال تاني بيجي ببالنا، شو التأثير الإيجابي؟ لأنه أنت تسمعي كلامي ومحبتي اللي ضخيتها باليوتيوب قبل ما حتى تعملي حمل، يا هل ترى بتخدمك السماع هذا بيخدمك، خدمك، انت عم تسمعي عم تتشربي افكار، يا هل ترى تشرب الافكار بيخدم مثل مراقبة الاباضة ام ما بيخدمنا؟ نحن رح نتابع لنشوف هالتأثيرات هاي بالمستقبل مع حبيبة القلب رزان. رزان، وان شاء الله خير، الله يرزقك يا رب.